الله يرحمك يا محمود يا ابني، كنت مالي عليا البيت. السلام عليكم. وعليكم السلام. ازيك يا حماتي؟ ازيك يا هبه يا بنتي؟ عامله ايه وصحتك عامله ايه؟ الحمد لله. ده رضا. انت جايه منين كده يا هبه؟ كنت بودي العيال الحضانه. هو انت يا بنتي هتقعدي كل شويه كده تودي وتجيبي؟ ما ينفعش كده يا بنتي، الناس تقول علينا ايه. طب هعمل ايه بس يا حماتي؟ ما انت كل شويه كده طالعه ونازله، الجيران يا بنتي ما بتسكتش، والناس كلامهم كتير. يعني هعمل ايه بس؟ هقعد الولاد يعني ما يروحوش الحضانات ولا دروسهم؟ لا، الحل الوحيد بقى ان عمهم يوديهم ويجيبهم. ما انت عارفه ان هم في حضانه لغات، لازم ياخدوا دروس ولازم يروحوا الحضانه، ولازم اهتم بيهم واخد بالي منهم. ما قلتش حاجه، اهتمي بهم يا بنتي في البيت، لكن عمهم يوديهم ويجيبهم. وهو يعني عمهم فاضي عشان يوديهم ويجيبهم؟ انا هقول له مالكيش انت دعوه، لكن ما تطلعيش وتخرجي كده كل شويه الناس تتكلم علينا، يقولوا علينا ايه. والله لو عمهم فاضي يوديهم ويجيبهم انا خلاص مش هقول حاجه، يعني مش هكره. خلاص انا هكلمه، مالكيش دعوه انت بالموضوع ده. الو، ازيك يا جمال يا ابني؟ عامل ايه؟ انت جيت من الشغل ولا لسه ما جيتش؟ طب بقول لك ايه، قبل ما تخش شقتك تجيني عشان عاوزاك في موضوع مهم جدا. لما تيجي يا ابني هقول لك على اللي انا عايزاك فيه. لا مش تعبانه ولا حاجه، بس المهم عدى عليا ضروري عشان عايزاك. يلا يا ابني مع السلامه. ربنا يا ابني يخليك ليا ويبارك لي فيك، الصبر من عندك يا رب. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا ابني؟ ازيك يا حبيبتي عامله ايه؟ الحمد لله يا حبيبي، انت عامل ايه؟ تعال اقعد. في حاجه ولا ايه يا امي؟ ايوه يا ابني، معلش يا ابني هتعبك معايا. لا يا حبيبتي ولا تعب ولا حاجه، في ايه؟ عايزاك يا ابني اول ما تصحى من النوم كده تشوف عيال اخوك تاخدهم توديهم الحضانه بتاعتهم. ما ينفعش يا ابني مرات اخوك تقعد طالعه نازله كده تودي العيال وتجيبهم، الناس تتكلم علينا. العيال دي في رقبتك انت يا جمال. ولاد اخويا الله يرحمه زي ولادي بالظبط، ما اقدرش اتاخر عنهم. الله يخليك يا ابني. بس انا ما رضيتش اتكلم عشان امهم ما تزعلش، قلت يمكن هي عايزه توديهم وتجيبهم. لا يا ابني ما ينفعش، الناس تتكلم علينا، هيقولوا علينا ايه بس. معاكي حق. طب ماشي خلاص، خليها هي قاعده في البيت هنا وانا هودي العيال واجيبهم. ده انا عينيا يا امي. تسلم عينيك يا ابني. وفي حاجه كمان عايزه اقول لك عليها. حاجه ايه؟ خير. انت عارف ان مرات اخوك لسه صغيره ومصيرها هيجيلها يوم حد يجي يتكلم عليها، وطبعا يوم ما هي تتجوز يا ابني ولاد اخوك هيتبهدلوا، وانت ناسي ان اخوك سايب لهم شيء وشويات. يعني ممكن اللي يبقى جاي يتجوزها ده يبقى جاي كمان طمعان فيها، ده ممكن ياخد فلوسها ويرميها بره. انا كل اللي يهمني في الموضوع ده العيال، فانا عايزه اقول لك على حاجه كده يا ابني، مش عارفه هيبقى رايك فيها ايه. حاجه ايه دي؟ انا عايزاك تتجوز مرات اخوك. بتقولي ايه؟ اتجوز مرات اخويا؟ ايوه يا ابني. طب وسميحه مراتي اعمل فيها ايه؟ طب ومرات اخوك هنعمل فيها ايه؟ هنرميها بالعيال ويجي واحد غريب ياخدها وياخد فلوسها كمان؟ هي فعلا صغيره في السن ومن حقها تتجوز. شفت بقى يا ابني، ما هو ده اللي انا بقولك عليه. بس هي يا امي ممكن ما تعملش كده، يعني ممكن تفضل قاعده ما تتجوزش. لا يا ابني هتتجوز، هي لسه صغيره وحلوه، والعيال لسه صغيرين ومحتاجين اب. ما هي عايشه معاكي يا هي امي. ما هو عشان اخوك لسه ميت قريب يا ابني، لكن كمان شويه خلاص الشيطان هيمسك دماغها بقى وتقولك انا هفضل قاعده ليه وعشان ايه، وهي لسه سنها صغير هتبقى عايزه تتجوز، ودي برضو حاجه من حقها. وكمان اهلها مش هيسكتوا، هيفضلوا يزنوا عليها ويقولوا لها اتجوزي، هو انت ناسي؟ وعيال اخوك هتتبهدل اخر بهدله، انت اولى يا ابني بعيال اخوك. يعني اخوك مات الله يرحمه وساب ولاده، هنرمي عياله بقى يا ابني؟ فعلا عندك حق، كلامك صح. فكر يا ابني، فكر كويس. خلاص يا امي، اللي تشوفيه اللي انت عايزاه، انا ما عنديش مشكله. وان كان يا ابني على سميحه مراتك هنحاول نقنعها باي طريقه. وحتى لو ما اقتنعتش انا اولى فعلا بولاد اخويا وفلوس اخويا كمان. وانا بقول كده برضه، وخايفه اقول لك من يومها لحسن تقول لي لا. اخويا الله يرحمه كان معاه فلوس كتير قوي، فانا اولى بيها. ألف واحد هيحاول يدخل كده عشان طمعان في الفلوس دي، ودي فلوس يتامى، وانت اللي لازم تحافظ عليها. طب احنا بقى دلوقتي هنفتح الموضوع ازاي؟ انت حر بقى انت ومراتك، انا هتكلم مع هبه. انا مش قصدي على مراتي خالص، انا قصدي على هبه. ما انا بقول لك انا هتكلم معاها انا اهو، ولا اقول لك حاول انت معاها كده بالراحه، هاتها لها كده واحده واحده، يعني اهتم بيها كلمه حلوه، هي بقى لما تلاقيك مهتم بيها يعني يمكن تلين شويه. انا هودي العيال واجيب العيال من الحضانه. وتقول لها برضو كده هوت ايه كلمه حلوه، عايزه حاجه يا مرات اخويا اجيب لك حاجه وانا جاي كده يعني. وانت حنين يا جمال وهي عارفه كده، وطبعا انت اولى بولاد اخوك. وانتي برضو ساعدي معايا كده وحاولي تكلميها. انا معاك اهو، ما تقلقش، ما انا هكلمها برضو، بس اهم حاجه بقى دلوقتي مراتك ازاي هتقنعها، هي دي بقى المشكله الكبيره. اهي دي بقى مش عارف اعمل معاها ايه.
بس هي لو اتكلمت معايا هقول لها ان انا من حقي اتجوز 2 و3. ايوه، وهتقول لها ان انت غصب عنك عشان خاطر العيال. وبعدين يعني انا مش هتجوز واحده من بره، دي سلفتها وهي عارفاها كويس. والله يا ابني عين العقل، ده انا كنت خايفه منك اول احسن ما توافقش. لا طبعا اللي انت بتتكلمي فيه ده هو الاصول والصح، بس اهم حاجه هي تكون راضيه، لازم تكون موافقه كده وراضيه. مالكش دعوه انت، انا هتكلم معاها. طب احنا لازم نسرع كده، الموضوع لازم يتم كده في اسرع وقت. انا من الصبح هكلمها. ماشي، وانا هدخل عليها كده بطقم حنيه، يمكن ربنا كده يهديها. ايوه هو ده اللي انا عايزاه. انا هقوم انزل انا بقى لحسن مراتها تستغيبني. ايوه يا اخويا انزل لحسن تقول قاعد كل ده عند امه. ما انت عارفه بقى يا ماما بتبقى ماسكالي الساعه. ربنا يستر ما تكونش بتراقبك. انا نازل بقى، عايزه حاجه؟ لا يا ابني عايزه سلامتك. يا رب اصلح الحال يا رب، ويهديكي يا سميحه، ويهديك انت كمان يا هبه وتوافقي. السلام عليكم، ازيك يا هبه؟ الحمد لله يا جمال. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يلا تعالوا عشان اوديكم الحضانه. معلش بقى هنتعبك معانا. تعب ايه بس؟ ولا تعب ولا حاجه. دي حماتي هي اللي قالت انا كنت بوديهم واجيبهم. لا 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 ما يصحش، انا هوديهم واجيبهم، هو انت ايه اللي نزلك؟ انا هبقى اطلع اخدهم من فوق. ملوش لازمه تعبك، يعني مش عايزه اتعبك، مش كفايه ان انت هتوديهم وتجيبهم؟ لا ولا تعب ولا حاجه، ما تقوليش كده. دول ولاد اخويا الله يرحمه، وانت مرات اخويا، يعني ترتاحي، وانا هودي العيال واجيبهم. تطلع فين وتنزل فين؟ هو في ايه؟ وعيال ايه يا اخويا اللي انت رايح توديهم لها؟ مفيش، ده انا بقول لها هطلع اخد العيال من فوق اوديهم الحضانه، وانا راجع هبقى اطلعهم تاني. لا طبعا مفيش الكلام ده. ابقي نزلي عيالك بقى يا حبيبتي، مش لازم هو يطلع يعني ياخدهم. طب يلا يلا يا ولاد عشان اوديكم الحضانه. باي باي يا كوكي. باي باي يا ماما. ازيك يا سميحه، عامله ايه؟ كويسه يا حبيبتي الحمد لله. في ايه يا سميحه مالك بتعملي كده ليه؟ بتعامليني وحش كده ليه؟ بعملك وحش؟ امال عايزاني اعاملك ازاي يا حبيبتي؟ هستنى كده لما واحده واحده بص الاقيك بتلهفي الراجل وتتجوزيه. بتقولي ايه؟ اتجوزه؟ معقوله دي؟ وانا يعني خلاص هاخد جوزك يا سميحه؟ ده انا جوزي لسه ميت وما بفكرش في الجواز اصلا، وحتى يوم ما افكر اتجوز عمري ما افكر في جوزك. جوزك ده زي اخويا بالظبط. ما هو واضح يا اختي السهواكي، يا اختي السهواكي. ليه بس كده يا سميحه؟ ده انا بعتبرك زي اختي. ليه الطريقه دي معايا؟ طلعي بس الكلام اللي في دماغك ده، مفيش اي حاجه من اللي في دماغك دي خالص. يلا يا اختي اطلعي فوق. سلام عليكم. وعليكم السلام يا حبيبتي، عامله ايه؟ الحمد لله، ازيك انت يا حماتي؟ ايه يا بنتي مالك، في ايه؟ انا يا حماتي كنت بودي العيال الحضانه واجيبهم من الحضانه، وانت اللي قلتي لي خلي عمهم يوديهم ويجيبهم. دلوقتي بنزل العيال لقيت مرات عمهم بتقول لي كلام غريب كده. بتقولك ايه؟ بتقول لي مش هستنى لما تلطشي جوزي وتاخديه وتتجوزي جوزي وكلام غريب كده يا حماتي. سميحه اللي بتقولك الكلام ده؟ طب بس اما اشوفها البت دي. ده انا قلت لها وانا يعني هاخد جوزك ازاي؟ ده انا بعتبره زي اخويا. هو لا عيب ولا حرام ان جيت للحق يعني، بس هي مالها ومال الكلام ده؟ انا جوزي لسه ميت وما بفكرش في الجواز. طب اهدي بس كده لما اشوفها وانا هعرفها. ضايقتني قوي والله يا حماتي وبتعاملني وحش خالص. دي هي زمانها جايه دلوقتي وانا هعرفها شغلها. اسكتي بس كده ومش عايزاكي تزعلي نفسك. اهي جت اهي. سلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ايه يا اختي الكلام اللي انت بتقوليه لسلفتك ده؟ قلت ايه يعني يا حماتي؟ ما انا بقول اللي بيحصل واللي شايفاه قدامي. وهو ايه يا اختي اللي بيحصل واللي انت شايفاه قدامك؟ شفتها عملت ايه غلط؟ هو ايه اللي هطلع عشان اخد العيال وبعدين لما اجي هطلع لك العيال؟ وفيها ايه؟ دول عيال اخوه مسؤولين منه وملزومين منه، واجب عليه ان هو يوديهم ويجيبهم. في ايه بقى؟ انت عامله مشاكل ليه؟ امال انت عايزه ايه يا حماتي؟ عايزاني اعمل ايه؟ اقف اتفرج كده واستنى لما اشوفك وانت بتجوزيها له؟ طب ايه رايك بقى يا سميحه ان انا هجوزها له؟ لا يا حماتي مش هيحصل. لا هيحصل يا سميحه، عشان هو اولى بولاد اخوه. يا جماعه ايه الكلام اللي انتوا بتقولوه ده؟ انا اصلا مش هتجوز ومش بفكر في الجواز، ولا جمال سيلفي ولا اي حد تاني غيره. اسكتي يا بت، انت مش فاهمه حاجه، انت لسه صغيره. يا حماتي انا بعتبره زي اخويا من يوم ما جيت البيت ده، وانا بعتبر جمال زي اخويا. ايه الكلام اللي بتقولوه ده؟ بقول لك ايه يا حماتي، انا اولى بعيالي، انا هاخدهم بعد كده اوديهم الحضانه واجيبهم. انا مش عايزه مشاكل يا حماتي. اسمعي اما اقولك، مفيش الكلام ده، مش هيحصل. انا ما حدش يتكلم معايا تاني في الموضوع ده، انا مش عايزه مشاكل. عاجبك كده يا ست سميحه؟ طب يا ريت يا اختي رايها ده يفضل على كده. لا مش هيفضل على كده. وايه رايك بقى ان انا هجوزه لها؟ طب ابقي وريني بقى يا حماتي هتعملي ايه. هوريكي يا سميحه. ايوه اهلا يا ولاد تعالوا. ازيك يا مرات اخويا؟ معلش بقى يا جمال تعبناك معانا. لا ابدا ما تقوليش كده، الولاد هم زي ما خدتهم منك. مش عايزين نتعبك بعد كده بقى، انا هبقى اوديهم انا واجيبهم. لا ازاي؟ ما يصحش، انا هوديهم واجيبهم.
عشان ما اعطلكش بس عن شغلك وعن بيتك. اوعي تقولي كده. انت لو عوزت اي حاجه اطلبيها مني على طول، ولو عايزه اي حاجه تانية من بره انا عينيا ليكي، مش العيال بس. لو عايزه اي حاجه من السوق، حاجه من السوبر ماركت، انا موجود اجيب لك كل حاجه. مش عايزه اتقل عليك. هو انت برضو يا جمال طلعت العيال؟ وفي ايه بس المشكله يا سميحه؟ مش انا قلت لك ما تطلعش هنا؟ بقول لك ايه، بلاش كلام هنا، لما ننزل شقتنا نبقى نتكلم. وما نتكلمش هنا ليه بقى؟ يا ستي يلا لينا بيت نتكلم فيه، يلا قدامي. عايزه حاجه يا هبه؟ سلامتك. يلا يا ستي قدامي. انا مش فاهمه حاجه، كل شويه طالع نازل طالع نازل، هو في ايه؟ هو انت ماشيه ورايا زي القط والفار؟ يا سلام، يعني اسيب جوزي لما ابص الاقيه فجاه داخل عليا متجوز؟ طب وفيها ايه يعني لما اتجوز؟ فيها ايه؟ ايوه. يعني ايه فيها ايه دي؟ يعني ايه المشكله لما اتجوز؟ ده انا كنت اخرب الدنيا وطربقها على دماغكم. يعني كنت هتعملي ايه؟ مش هتعرفي تعملي اي حاجه. بقول لك ايه، ما تعصبنيش. طب اهدي بس كده وصلي على النبي. انا دلوقتي عايزه اعرفك حاجه، ان انا هتجوز هبه مرات اخويا محمود الله يرحمه، عشان بس ما تعمليش مشاكل والشويتين اللي انت بتعمليهم لي دول. انت بتقول ايه اللي انت بتقوله ده؟ عايز تتجوزها؟ يا خايبه يا عبيطه، هو انا يعني هتجوزها عشان بحبها؟ انت عارفه ان محمود اخويا الله يرحمه سايب فلوس كتيره قوي، وهي لسه صغيره زي ما انت شايفه ومعاها عيال. افرضي بقى ان حد ضحك عليها ولعب في دماغها واتجوزها، مش فلوس اخويا دي هتضيع علينا، هتروح لحد غريب. لا، احنا اولى بيها. لا ماليش دعوه، ماليش في الكلام ده. انا مش عايزه واحده تانية تقاسمني في جوزي ولا تشاركني فيه. طب وولاد اخويا دول هنعمل فيهم ايه؟ هيتربوا بره يعني؟ هترضى علينا كده؟ خلاص لو اتجوزت تسيب العيال، خدوا العيال ربوهم وسيبوها هي تروح تتجوز ولا هي حره، وانا يا سيدي هربيهم معاك. لا طبعا ما ينفعش كده. ما انا بقول لك خلي العيال معاك اهو، انا كده عداني العيب. طب افرضي يا ستي ان هي ما اتجوزتش خالص، افرضي ان هي قالت امشي اروح اقعد عند اهلي وتاخد عيالها معاها، هنعمل ايه برضو ساعتها؟ وطبعا هتاخد كل فلوس اخويا معاها، يبقى احنا كده خسرنا كل حاجه. والله بقى ما اعرفش، شوف لك اي حل تاني غير الجواز، ماليش دعوه. انا لازم اتجوزها، بقول لك ايه، الموضوع منتهي، ما تتكلميش بقى تاني في الموضوع ده ولا تعملي مشاكل معاها، نعيش حبايب كده وحلوين وكويسين مع بعض. انا قلت لك بس عشان تعرفي، خلي بالك يعني. ماشي يا جمال، ان ما وريتك ووريتها ما بقاش انا سميحه. ايه يا ابني، عملت ايه في الموضوع اللي قلت لك عليه؟ الموضوع طول قوي كده يا ابني. والله يا ماما انا بحاول كده مع هبه كتير، بس كل ما احاول اخد فرصه معاها الاقي سميحه مراتي قفشت فيا، قعدالي زي العمل الراضي، بتراقبني زي القط والفار، مش عارف اعمل معاها ايه. يعني ايه مش عارف تعمل معاها ايه يا جمال؟ مش مدياني فرصه خالص ان انا اجيب رجل هبه واحسسها كده بالحنيه والامان، ابص الاقيها فوق دماغي، مش عارف اخد اي فرصه خالص. ما ينفعش كده يا ابني، الوقت طول، وبعدين ممكن اي حد في اي لحظه يجي يتقدم لها، يبقى احنا كده ولا عملنا اي حاجه. ده انا كنت جايب العيال من المدرسه لقيتها جايه في قفايا وقعدت تزعق لي وما تدخلش عندها وما تكلمهاش ومش عارف ايه، رحت واخدها ونزل الشقه تحت، قلت لها من الاخر بقى وجبتها لها على بلاطه، انا هتجوز هبه مرات اخويا. انا مش عارفه البت سميحه دي عايزه ايه دلوقتي يا امي انا خايف من هبه لحسن ترفض، هيبقى شكلي وحش قوي. يا سيدي، قلت لك مالكش دعوه بهبه، انا هكلمها، دي غلبانه وبتسمع الكلام. هو انت يا ماما لسه ما اتكلمتيش معاها؟ يا ابني جيت اتكلم معاها لقيت مراتك دخلت وطبت علينا وقعدت تزعق برضه. يا امي حاولي تمشي الدنيا كده بقى. ربنا يسهل يا ابني، وانت كمان البتاع اللي عندك دي ربنا يعينك عليها، ده بينها كانت جوازه سودا. ما هو انا هتجوز هبه يعني هتجوز هبه، ولو ما عجبهاش بقى تخبط دماغها في الحيطه. انا هنزل بقى لحسن ابص الاقيها نطه فوق دماغي، لحسن بتراقبني زي القط والفار. عندك حق يا ابني، والنبي ممكن تلاقيها واقفه بتستنط عليك ولا بتراقبك. ربنا يعينك على اللي انت فيه يا ابني، ويهديكي كده يا هبه وتوافقي. والله لو اوريكي يا هبه بقى انت عايزه تخطفي جوزي وتتجوزيه، والله لرشلك هنا شويه بريل من بتاع المواعين عشان يزحلقك لما تيجي نازله على السلم وتقعي وتتكسر رقبتك ونخلص منك. ايوه كده، اديني رشت لها بقى شويه صابون على السلم، لما تيجي نازله بقى تتزحلق وتقع تتكسر، وبقى وريني بقى تتجوزي جوزي ازاي. يا فتاح يا عليم. ياني، يا رجلي، الحقيني الحقيني يا حماتي، يا رجلي الحقيني يا حماتي. مالك يا هبه؟ الحقيني الحقيني يا سميحه، قوميني، عاوزاني اقومك؟ قوميني، هاتي ايدك قوميني. لا يا حبيبتي، قومي نفسك يا ست هبه، اللي حصل لك ده قرصة ودن مني كده صغيرة، منك لله يا شيخ، عشان بس كده تبقي تفكري انك تاخدي جوزي مني. يا حماتي يا حماتي، الحقيني يا حماتي، منك لله يا سميحة. في ايه يا بنتي؟ يا لهوي، ايه اللي حصل لك ده؟ ايه اللي حصل؟ مش عارفة يا حماتي، انا طلعت لقيتها كده متكومة على السلم. ايه يا بنتي اللي حصل لك؟ سميحة حطالي صابون من بتاع المواعين على السلم وقعتني.
ليه كده؟ ليه كده يا سميحة؟ رجلي مش قادرة احركها يا حماتي. قومي يا حبيبتي قومي، تعالي يا بنت قوميها معايا. هو انا حطيت لك حاجة زحلقتك؟ ايه الكلام اللي انت بتقوليه ده؟ تعالي يا بنت قوميها اسنديها معايا. طيب يا حماتي جاية اهو. ادخلي يا حبيبتي ادخلي. بالراحة يا بنتي على مهلك. يعني يا رجلي. ألف سلامة عليكي يا بنتي، ألف سلامة عليكي يا حبيبتي، اسم الله عليكي يا بنتي. يعني يا رجلي مش قادرة. طب ادعتها لك طيب. غطي لها رجلها كده يا حماتي عشان تخف. اغطي لها رجلها؟ انا عايزه اعرف كان في ايه على السلم بالظبط وهي وقعت. معرفش، ما شفتش. وقعت ازاي يا بنتي؟ اتزحلقت يا حماتي على السلم، ولقيتها طالعه تقول لي دي قرصه ودن منها لله. مين اللي بتقول لك كده؟ سميحه؟ تصدقي ان انت ست مش كويسه، انا غلطانه اللي طلعت عشان اساعدك. حسبي الله ونعم الوكيل فيكي. انت اللي عملتي كده يا سميحه؟ لا طبعا يا حماتي مش انا. امال يعني ايه اللي حصل؟ هي وقعت كده لوحدها؟ انا كنت نايمه ما شفتش حاجه. مش كفايه ولادي ابوهم مات، عايزين كمان تكسروني، عايزين تموتوني، عايزين تحرموا ولادي مني. وايه قرصه ودن اللي انت بتقولها لها دي؟ انا ما قلتش حاجه، دي كدابه يا حماتي، بتكذب عليكي. طب بقول لك ايه يا سميحه، انزلي يلا روحي شقتك. حسبي الله ونعم الوكيل. تصدقوا انا فعلا غلطانه، خير تعمل شر تلقى. ده انت عقربه منك لله يا شيخه. معلش يا بنتي حقك عليا انا. يا رجلي. اتصل على الدكتور يا حماتي، هاتلي دكتور. حاضر يا بنتي حاضر، هخلي جمال يتصل على الدكتور يجيبه على طول. ايه يا اختي مالك يا حبيبتي؟ رنيتي عليا وقلت لي ان رجلك بتوجعك. رجلي اتكسرت يا خالد وانا نازله على السلم. بتقولي ايه؟ رجلك اتكسرت؟ ازاي الكلام ده؟ حصل ازاي؟ وقعت ازاي؟ رد عليا. سلفتي منها لله، حسبي الله ونعم الوكيل فيها. مرات جمال؟ ايوه هي. حطت لي صابون مواعين على السلم وانا نازله اتزحلقت فيه، راحت رجلي مكسوره. من ساعه جوزي ما مات وهي حاطه في دماغها ان انا هتجوز جوزها. الموضوع ده ما يتسكتش عليه يا هبه، وقعدك هنا هيبقى في خطر عليكي. من ساعه جوزك محمود ما مات وانا قلت لك تعالي اقعدي عندنا. بيت ابونا كبير والشقه اللي تحت فاضيه، تعالي اقعدي فيها انت واولادك. يعني انت عايزني اسيب بيت جوزي وبيت عيالي يا خالد؟ طب ما هو انت شايفه اللي بيحصل لك اهو. انت شايفه بيعملوا فيكي ايه؟ انت كده في خطر كبير قوي عليكي. مش هين عليا اسيب بيت جوزي وبيت عيالي، انا بحب البيت ده ومبسوطه فيه. على العموم براحتك، اللي انت عايزاه. انا هسكت المره دي بس علشان خاطرك، واي حاجه بعد كده تحتاجيها مني انا هجيلك على طول. لكن بعد كده لو حصل لك اي حاجه تانية انا مش هسكت ابدا. ربنا يخليك ليا يا خالد، لو حصل اي حاجه تاني انا هاجي اقعد عندكم. انا همشي بقى لحسن انا سبت الشغل كده وقلت لهم هستأذن ساعه، وهبقى اجيلك تاني ابص عليك. عايزه حاجه؟ لا يا حبيبي سلامتك، ابقى تعالى زورني. حاضر يا حبيبتي، هو انا ليا حد غيرك؟ هي يا جمال يا ابني عامل ايه؟ الحمد لله يا ماما. طمنيني، هبه عامله ايه دلوقتي؟ والله تعبانه يا ابني، اخوها كان عندها هنا بيبص عليها، كان عايز ياخدها تروح تقعد عندهم هناك. طب وهي قالت له ايه؟ الله يبارك لها يا ابني ويسترها، قالت له لا مش جايه معاك. يعني كان عايزها تروح معاه بيت اهله؟ يعني كان عايز ياخدها هناك بيت اهلها؟ ايوه يا ابني، ما هو ده اللي انا بقول لك عليه، الجدعن بقى بسرعه وخلص. عندك حق. واللي انت ما تعرفوش بقى يا اخويا ان مراتك هي اللي عامله فيها كده. ما انا عارف، ما هو اكيد الموضوع ده مش هيخرج من ايديها. الله يسامحها بقى، ما انا قلت لك دماغها وحش قوي، دماغها سم. وانا كنت خايف تعمل حاجه في البت الغلبانه وهي فعلا عملت. بقول لك ايه، احنا لازم نخلص الموضوع ده بقى النهارده. هي هبه جوه؟ ايوه يا ابني جوه قاعده على السرير، ما انت عارف تعبانه. انا لازم اخلص كل حاجه النهارده. هتخلص بس اوعى يا ابني تعمل حاجه تغضب ربنا. لا يا ماما، اعمل حاجه تغضب ربنا ايه؟ انا هدخل شويه اتكلم معاها شويه. طب يا ابني وماله، ادخل لها يمكن تلين دماغها. ايوه انا لازم اخلص الموضوع النهارده، مش هينفع اي تاخير. ازيك يا هبه؟ عامله ايه دلوقتي؟ الحمد لله يا جمال. عامله ايه دلوقتي؟ رجلك اخبارها ايه؟ الحمد لله، كل اللي يجيبه ربنا كويس. بقول لك ايه يا جمال، سيبني اربي بناتي. يعني ايه؟ يعني سيبني، مالكش دعوه بيا، ولا تدخل ولا تطلع عليا. وان شاء الله لما اخف انا هودي بناتي واجيبهم من الحضانه. كفايه مشاكل بقى لحد كده، كفايه اللي مراتك عملته فيا. يا هبه مش هينفع الكلام ده. بصي بقى من الاخر، انا بحبك وعايزه اتجوزك. الله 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 الله. ايه في ايه الزعيق ده؟ تعالي شوف ابنك بيعمل ايه. دخلت عليهم لقيته واخد الست هانم في حضنه. ايه بتقولي ايه الكلام اللي بتقوليه ده؟ اخرسي قطع لسانك، انا ست محترمه ومتربيه، وهي المحترمه تبقى قاعده في اوضه النوم مع واحد غريب لوحدها؟ اخرسي ما تقوليش كده. يلا يا حماتي تعالي اسنديني عشان اقوم اروح بيت اهلي. بقى انت بذمتك شفتي كده يا شيخه؟ شفتني واخدها في حضني زي ما بتقولي؟ ايوه شفت كده.
خدي عيالك ويلا من هنا، روحي على بيت ابوكي وهبعتلك ورقه طلاقك. تستاهلي كل اللي بيعملوا فيكي. مش همشي من هنا، ده بيتي وبيت عيالي. بقولك انت طالق. يلا خدي عيالك وروحي على بيت اهلك. طيب والله يا جمال لازم اوريك. انت اللي جبته لنفسك يا موكوسه. يا ريتني سمعت كلام اخويا، انا هلم هدومي واروح عند اهلي. مفيش مروح عند اهلك، انت لازم تتجوزي جمال، لازم توافقي عليه يا بنتي. لا يا حماتي، انا مش هتجوز، انا همشي من هنا. هي وصلت لكده تتهمني في شرفي؟ سيبوني يا رب بناتي بقى، مالكوش دعوه بيا. بس انا لازم اتجوزك بعد كل اللي حصل وبعد الفضايح اللي حصلت دي كلها. انا مش هتجوز، قلت لكم مش هتجوز حد بعد جوزي، سيبوني في حالي بقى. وانا مش هسيبك كده، قدامك اختيارين اتنين، لا توافقي تتجوزي جمال، لا اما تسيبي عيالك وتروحي بقى تقعدي في بيت اهلك. ايوه لازم تختاري. طب اعمل ايه دلوقتي؟ لو انتوا مكاني هتعملوا ايه؟ هتتصرفوا ازاي؟ انا بين اختيارين صعبين قوي.